واللي خلى هاد الدول كاملين يركزوا على المغرب الموقع الجغرافي ديالو اللي كتعتبر بوابه كتربط ما بين الشرق والغرب وكتطلع على امريكا اللاتينية. والمغرب في هذه الحالة ولا محطة اهتمام بين الدول اللي كتحاول تكون هي اللي حاكماها في هذا المجال، واستافد من الموقع الاستراتيجي ديالو ولا وجهه ديال الاستثمارات الكبيرة في هذا القطاع. ومن بين العوامل الرئيسية اللي خلات المغرب يكون عنده اهمية كبيرة في هذا المجال هي الموارد الطبيعية. كنهضروا على اكبر مورد كيخلي المغرب في المرتبة الاولى عالميا. واش عرفتوا شنو هو هذا المورد؟ ايه، هو هذاك الفوسفات اللي كيمثل 72% من الاحتياط العالمي، وكيتعتبر مادة اساسية في الصناعة ديال البطاريات الخاصة بالسيارات الكهربائية، خصوصا البطاريات اللي كتعتمد على فوسفات حديد الليثيوم اللي كتكون رخص وحسن من الناحية ديال الامان. هادشي كيعني ان المغرب عنده فرصة باش يكون في السلسلة العالمية ديال توريد بطاريات السيارات الكهربائية، وبها غادي يقدر يعزز المكانة ديالو في هاد الصناعة المتطورة.